قصه فريال وذياب. فريال اخت رجال وذياب قاطع طريق، بيها 14 لغز، نهديها لكل من يسمعنا ونقول وعمر السامعين يطول. كان بي بنت اسمها فريال، تجوزت رجل مبين بعربه وله كلمته. بيوم من ذات الايام قالت له اريد اسير على اهلي، قال لها يصير، تروحين باشر واخويا يروح معاك ويروحون زلمتين النوب يوصلونك لهلك. درب لهلها ممشى ثلاث ايام على الخيل، صار الصبح ومشوا. اخر رجل عمره بال 14، مشوا اول نهار، النهار الثاني طبوا وادي، لو من عبروا الوادي التموا عليهم جماعه اكثر من 20 زلمه. فريال قالت لاخو رجلها ارجع، ورجعت وراه، ذبحوا اثنين. فريال عبرت الوادي هي واخو رجلها، اخو رجلها قالت له امش لا تحترف وراك، وقضبت درب الوادي. جاها اول واحد ضربته ورمته، جاها الثاني ضربته ورمته، ترفت وراها ما تبين غير عجاجة الولد، كان تسحب الخنجر وتحطه على حلقها، بعد ما امنت انه ما يقدر يلحقون اخو زلمتها. لو من التموا عليها صاح عليهم واحد منهم، قال ابعدوا عنها، قال لها منين اهلك؟ ردت عليه فريال وقالت اهلي ما بيهم طبع الردية وما بيهم طباع الباق، أهلي عيونهم ما حرفت لمحجلات الساق، أهلي حريمهم ليه مشن يمشن بالفاتحة والسياق، أهلي علموني أن وقعت أموت والرمل فوقي طاق. رد عليها النوب وقال لها جعد أقول لك منين أهلك؟ ردت عليه وقالت له أهلي ما حافم الحرة وما هم من أهل الردية، أهلي أهل الساريات وراياتهم مبنية، أهلي أرماح من صدور عدوانهم مدمية، أهلي مواقد قدورهم من عظام عدواننا مصرية، أهلي بالأصل أب وجد هيبة فوق الوطية، أهلي خاطرهم لمني حضر يقعد الدلة مرشية، أهلي فرحة المظلوم وللدخيل أهل الحمية، أهلي واحدهم لمني حكي تشهد له أهل العقول الذكية. عرفت منه أهلي؟ أنت قولي منهم أهلك. مش هلي عدها وقف بنص الوادي وصاح صاح صاح صاح، وقال لها أهلي أهلي بيهم من الزينات وحدة سموني ذياب، أهلي من كان عمري دعش الرجا بيهم خاب، أهلي خلوني يتيم الأم بين الغنم وكلاب، أهلي حسابهم ما ينقضي 200,000 كتاب، أهلي بفراشهم ما شفت القمر هل وغاب، أهلي ضربوني بسهم الغدر وقالم علي كذاب، أهلي خلونا شوف الدم هو زين تال حراب، أهلي ما خليت منهم حدا ينام فوق تراب، أهلي بيدي قطعت النسل مثل الثلج لذاب. وقال لها عرفتي منهم أهلي؟ قالت له اسمع يا لسمك ذياب، لا تقرب علي، ما أنطي حالي وبي نقطة دم تمشي بعروقي. ذياب واقف وصافن ويدحج عليها. قالت له سبعة أنطيك وسبعة تنطيني وجدام ربعك الواقفيني، انت قابل اني وانت وما حد يعيني، ولينحكى يخش بالعقل وينشاف بالعيني، نربحت انت خنجري يكفيني ونربحت اني بدربي تمشيني، وشهود سود الشوار بربعك وتحلف اليميني. فكر ذياب فكر وصفن بحكيها وقال لها رضيت رضيت، بس عندي شرط، نربحت اني خنجرك يكفيك ونربحتي انتي فكينا اللثمة وتنطيني غطاء راسك. قالت له رضيت. قال لها ذياب زين اني ابدي واحد شي نلاقيه بالبير ونلاقيه بليلة الصفير ونلاقيه بدار المدمي للغير، له بشر وله طير. اثنين امها من نسل وابوها من نسل وليها اسم من النسل افضل طول العمر ما تجيب. ثلاث ذيله بالجبل وراسه بالبحر ياكل الحجر ياكل البشر ودوم مشتف بالحبل. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم.